قوي يا شباب. الصبي تبع الصبي يا شباب اللي فوق منكم، تبع الصبي فوقكم يا شباب. إيه بس بعده يا مدني، بعده يا شباب، بعده. تم العثور على الامرأة تحت الأنقاض، فرق الدفاع المدني. يا شباب بس واحد سند معنا هون. طبعا الاستهداف من قبل حرب روسيا. لا توقف بس بسم الله. يا ابو محمد الصب اللي فوقكم. ايه بيلعب الصب اللي فوقك سخنان يا. عم تريح والله، عم يا ابو محمد لقيتوها، لقيتوها هون؟ ايه هون، ايه هون، هي موقعها هون. ايه تمام، هي موقعها هون. بس عم تحدد وجهة انا شو كمان تم العثور على الامرأة. ابو النور، يا ابو النور، هل تشتغلوا من هذا الجنب؟ بعيد شوي، هي اقرب لهون. تمام بس ليك الصبي فوقك. يعني هون اقرب. يا خليه معك، الامانات خليه معك. يا شباب الله يبارك.